السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي اغلبية ما خفت نقول كل شيء محتاجها. هاد الوصفة ديال الرواح او المنزلة، كل واحد شنو كيقول لي في بلادهم. مهم، راسك ضارك، عظامك كلهم ضارين، كحلقك ضارك، راسك داير بحال شي بيضة خاسرة ما تقدريش تحركيهم فوق المخدة، عظامك ما قدرش تهزي يديك ولا رجليك كلهم ضارينك، مفاصيلك، الكحة، نيوفك دايزين بالماء، عينيك دايزين بالماء. المهم هاد الجو اللي كاين دابا كلشي الدراري الصغار ولا الكبار كلشي طايح به، وهو غالبا سببه كيكون غير البرد، التقلبات ديال الجو والبرد اللي كيكون بزاف، وخصوصا الدراري الصغار ما كيتغطاوش بالليل فكيصبحوا غالبا كيصبحوا مروحين ومرض. فهاد الوصفه جد فعاله لهذا المشكل. كما كتشوفوا معايا انا عندي هنا امارot اولا من ريوت، وعندي الخزامه. انا ديجا واخدهم قبل فاش مرضت هما اللي درت. كتاخدي اماروت والخزامه، هادو هما باش غتبخري، وبيضه بلديه وحب رشاد والخزامه والحليب هما اللي غتشربي. كيفاش غديري ليهم؟ غتاخدي غتاخدي الاماروت والخزامه، غديريهم في مجمر حتى تبغي تنعسي بالليل صافي. ما غتدخلي للمنطقه، ما غتخرجيش من المنطقه باقي. غتاخدي مجمر، غديري فيه شويه الفاخر، وغديري فيه داك الاماروت والخزامه، وتلبسي واحد البيجامه تكون عندك غير داك الشميره ولا شي حاجه عريضه بوحديتها، وتوقفي على داك المجمر حتى تطلع معاك البخار مزيان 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 لضلوعك يعني. ودخلي راسك هكا تستنشقي داك البخار بفمك بنيفك، تحلي في عينيك، داك البخار يدخل معاك مزيان مزيان مزيان. من موراها تكركمي بالبينوار ديالك، وهاد تكوني ديجا موجده هاد الحليب وحاطاه حدا راسك، حدا البلاصه اللي غتنعسي تكوني حاطه حداك، اللي دايره فيه معلقه صغيره ديال خزامه بلديه، ومعلقه صغيره ديال حب رشاد، وصفار ديال البيضه بلديه، ومعلقه ديال العسل الحر. كي غديري ليهم غتاخدي حب رشاد كما شتي معايا، والخزامه البلديه والحليب غترديهم يغلاو حتى يغلاو، تجيبوا الفيضه. انا حيدته من البريق ورديته للكسرونه حيت ما لقيتش فين نحرك هكا، لا غنحرك البيضه خصك تحركيها بدغيا، وفي البريق ما غيتحركش ليا دغيا. رديتها للكاميله، هديتو للكاميله، عندي واحد الكاميله صغيره ورديتو ليها كما كتشوفوا معايا. كتشدي هاد الحليب كتحركيه شويه، كتبقاي تحركي فيه شويه حتى ما يبقاش غليان، يولي يعني سخون ولكن ما يبقاش غليان. غتلوحي فيه البيضه وغطيب، وتضيفي فيه معلقه ديال العسل الحر. الا ما عندك العسل الحر ديري غير العسل المعلوف، يعني ماشي ضروري العسل الحر. وتحركيه معاه تاني حتى يذوب فيه داك العسل الحر. وكتمشي كتاخدي بيضه بلديه، كتقسميها، كتحيدي الابيض وتحيدي الصفار. الصفار هو اللي غنحتاجو في هذه الوصفه، والبياض ما ترميهش غدا ان شاء الله غنصور لكم اشنو ديروا به. غتاخدي الصفار، غتلوحيه في داك الحليب وغتحركي بسرعه، ما توقفيش يدك باش داك الحليب ما يديرش داك يدير بحال يتكركم داك البيض ويطيب، ما خصوش يطيب. كي ان فوا تلوحي داك الصفار ديال البيض غتحركي بسرعه وما غتوقفيش يدك حتى يبان لك داك الحليب ولا صفر، داك الصفار طلق في داك الحليب. الا كنتي غتعطيها لوليداتك اولا راجلك اولا شي حد من عائلتك ما تشربيهاش نتيا، الاحسن ما يشوفوكش فاش تقديها، حيت فاش كيشوفوك لحتي فيها البيضه ما طايباش ما كيبغوش يشربوها. فمن الاحسن ما يشوفوكش. والا كنتي غتشربيها انتي من الاحسن يقدها لك شي حد اخر، حيت الا شتي البيضه هكاك نيه غتعيفي واخا هو ما فيش الريحه، ما كتلقي فيه ريحه لا والو، بحال ما حديتش فيه البيضه، ولكن انت خاطرك غتبقى مهزوزه، ما غيسواش لك في خاطرك. المهم الوليدات الصغار راه غيشربوه كيجيهم بنين، وخصوصا الناس اللي وليداتهم ما كيشربوش ليهم الزيت ديال الثومه اولا الزيت ديال الشريحه والثومه. انا وليداتي دايرهم، ولكن والدين ما كيشربوهمش ليا، كيتقياو. والثومه كتعيفهم، كيتقياو لي ديك الثومه، يعني ما كيشربوهش ليا، واخا كنبغيهم يشربوا حيت صراحه زوين زوين زوين. راه عندي نيت في القناه فيديو ديال الشريحه والثومه في هذا فصل البرد، ولكن وليداتي انا ما كيبغوش، فلهذا فضلت هذه الوصفه تاعي حسيت الله يجازيها بالخير. زوينه زوينه بزاف. غتاخدي البيضه بحال هكا وغتلوحيها في وسط الحليب وتطربيها دغيا وتحطيها يبرد شويه يولي دافي، وخبيه في كاس. الا كنتي انت غتشربيه كيما قلت لك كوني ديجا موجده حطيه حداك، تبخريه مزيان، تكركميه في المنطقه، شربي داك الكاس وتكركميه واخا تعرقي ما تعريش. غتصبحي بخير، الا كان البرد ضاربك تصبحي بخير، ما ضرك حتى شي حاجه. وبالنسبه للكحه الدراري الصغار اللي فيهم الكحه كتعطيها لهم الليل كله كيباتوا ناعسين ما كيكحوش بالليل،
ما كيبقاوش كح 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 الليل كله، بحال كتريح ليهم الصدر ديالهم وما كيبقاوش يكحوا الحمد لله، كتعالج لهم الكحه وديك الدكديكه ديال العظام. المهم امروت والخزامه اللي عنده العقل ما يخطاوش في الدار، راه يعني المنافع ديالهم كثيره بزاف. وهاد الحليب للرواح، الكحه، النفاك دايز بالماء، عينيك دايزين بالماء، الحلاقه، المهم هذاك المشكل ديال الرواح كله كيعالجوا هاد الحليب وحب الرشاد وخزامه وبيضه بلديه. ونتمنى انكم ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا كيف جاتكم الوصفه. انا كنعطي معكم الوصفات المجربه اللي انا مجرباهم في راسي وفي وليداتي وعطاوني نتيجه وكنشاركهم معكم. ونتمنى ان شاء الله يجيب لكم ربي بهم الشفاء، واللي مريض الله يشافيه، واللي بصحته الله يدومها عليه. وبسلامة عليكم وتهلاو في راسكم. ونتمنى انكم ديروا جيم لا فيديو وتشاركوا الا باقي ما مشتركينش في القناه، وتبارطاجيو الفيديو مع كاع الناس اللي عرفتوهم مرض واللي ضربهم هذا البرد وما لقاوش ليه العلاج. والله يجيب الشفاء للجميع. بسلامة عليكم.